نظن عرفتوا على من نحكي، على خبيب كواس، هو صانع المحتوى الجزائري من مدينة قسنطينة، التحق بجامعة قسنطينة ليدرس الاقتصاد، بصح عرف باللي ماهيش الغاية تاعو ولا الهدف تاعو. فيها شوف فيها مرات يمس الرغبات بين تاعو. كل بناية وبنايه. على هذا الشيء اتجه إلى المحتوى بصح سبقوني الاولاد الصغار السياحي من خلال صناعة المحتوى السياحي من خلال السفر والتجوال عبر العالم. قوية بزاف هنا، لازمك قلب صحيح وايمان قوي باش تقدر تطير، ما لازمش تكون داير سيئه في حياتك. خبيب بالطريقة تاعو الهزلية والفكاهية هذه كل اللي رانا نمشيو عليها. قدر يوصل قدم لكم توت البري ال message تاعو. تاعنا بعيد وجينا هنا نمشيو صناعة المحتوى. حيوانات. النرويج، وقدر ايسلند، يدخل انه عندك تضربني. قلوب جميع الجزائريين. متابع كاميرا عندهم الامان أكيد بزاف. المتابعين تخيلوا معايا كي المحتوى جينا هنا تاعو. الفندق هذا السيد ما كانش هنايا، يعني تو السيد ضربنا، فواش يدير؟ يخلينا في ال réception hop. يعني ما كانش شخص ما يحلمش يعيش في مكان زي هذا. ديروا فيه معهد باستور، واش يديروا لك فيه؟ هذا تاع الحمى الصفراء، fièvre jaune فقط، ماهوش تاع ملاريا. كاين ناس تغلط تقول لك علاش ما درتش ال vaccin تاع الملاريا. لا، يعطينا هذا معلومات، يحميك من الحمى الصفراء، وهذا إضافات اللي كل بيه بلاد يزورها، موسيقى تشوف كل منطقة يكون فيها. دقيقة نعطيك الفكرة، قوة للناس اللي دير اتصالات في الخارج ولا من الخارج داخل الجزائر. غريبة شوية، واش كنتو تلقاو فيها بكري؟ كي نروحوا للرشيات نلقوا ال flaque d'eau الصيف يشيحوا هذوك ال flaques d'eau، نلقاو المغامرات تاعو والقصص تاعو حيوان يمشي فوق الارض ياكلوه. عطينا هنايا حب يشاركها حياتهم صعبة لكنهم ووصلها قدروا يتأقلموا لجميع ويحافظوا على المحبين تاعو سلالتهم. عبر مواقع التواصل غير يخرج الاجتماعي. صياد اسود. يبنيون تعريف منازلهم الناس بين الأشجار بكل وعندهم الثقافات. لغة غريبة ومعقدة. اللي مر بها تاع جميع الشعوب كانوا كانه اللي جنة، كان شلالات مياه عذبه زارها وصافيه، وعرف الماء طريقة صافي دمعة يا اصدقائي. المعيشة الرذاذ تاعها. ينزل من السماء والسحاب فوقك، تمشي في وسط الماء، ملابسك تحت شعار حشرات وحيوانات سافر صغيرة فهناك بجنبك. الكثير صوت في الطيور. انتظارك. من أي وقت مضى. هذه مقولة اشتهر بها خبيب لكن هذا ما يمنعناش نهربوا لوجهة جديدة. قسنطينة. سلام magnificos، روح عندي. اصبر، تتحرك تتحرك تتحرك. ان شاء الله تكونوا بخير. انا راني هنا في South Beach في كاليفورنيا، راكم تشوفوا في النخل. خير مثال عن الوجود العثماني فيها. شو معايا هذا المسجد، ما راناش في تركيا. هذا المسجد اسمه مسجد محمد علي باشا، موجود هنايا في وسط القاهرة. mix sashimi salade خلطه بال shrimp. يرجعوا لحياة ال business وكسب الأموال. ما كانش رئيس هنايا. روحوا معايا اليوم نجربوا أفخم فندق موجود في شهر Algeria yes. نمشيو من إستونيا لإحدى بلاد الفايكنج، في بلاد مؤشر السعادة هو الأكبر عندها في العالم. We have to pay a lot of taxes. Taxes, yeah, I heard about taxes, it's so high.